السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم من قناة أحمد عبده ظبط زوايا على اليوتيوب ومشاكل العفشة. قناة أحمد عبده ظبط زوايا ومشاكل العفشة على اليوتيوب. النهاردة حلقة عن إصلاح علبة الدركسيون. هل إصلاح بيجزي معايا وبيفيد معايا عن إصلاح علبة الدركسيون ومشاكل علبة الدركسيون. حلقة قوية النهاردة. ما تنساش اعمل لايك، اشترك في القناة، فعل الجرس ليوصلك كل ما هو جديد في عالم ظبط الزوايا. النهارده بنتكلم عن علبة دركسيون عربية، عن إصلاح علبة دركسيون. أولا مشاكل علبة الدركسيون معايا: لو العربية عندي بتخبط في منتصف العربية وبحس بصوت الخبطة عندي في الدركسيون ذات نفسي، أوقف وأهز العربية يمين وشمال وأسمع صوت دربكة في علبة الدركسيون، ده علبة دركسيون بايظة عاوزة تغيير. لو عندك العربية عندك بتغير زيت بتنقص زيت في علبة الباور والعربية بتنشع كلها زيت من تحت هنا، دي طبعا تغيير علبة الدركسيون. طب انت كل شوية تقول لي تغيير علبة الدركسيون، طب ايه ما العلب بتتصلح؟ هقول لك لا، تعالى ده موضوعنا النهارده عن اصلاح علب الدركسيون. النهارده انت بتروح تعمل اصلاح علبة دركسيون في عربية، في العلبة الراجل بيغير لك طقم مولسيلات وبيتقل لك على البستم هنا زي ما حضراتكم شايفين، يتقل على البستم ويغير لك طقم مولسيلات هنا، ولو في كلو هنا غيره ولا حاجه. طقم المولسيلات ده عباره عن كاوتش جلد رفيع جدا بيتحط في علبه الدركسيون، وده الكاوتش ده اقصاه بيقعد من 2 ل3 شهور عشان بيبوظ تاني. يعني انت حضرتك بتوضب علبه الدركسيون والعربيه بتبقى محجره بعد ما بتوضب علبه الدركسيون، بتقرص على المكنه بتاعه الباور، تمشي شهر شهرين وابدا العربيه بتجيب مني زيت تاني. ليه؟ لان انت حضرتك اما انت بتيجي توضب علبه دركسيون بغير اولسيلات بس، تقفيل المكنه بتاعه العلبه في المصنع حاجه، وشغل اللي انت تركب اولسيلات بايديك حاجه تانية. يا جماعه انت بتركب الاولسيلات بايديك، يعني بتشيل اولسيله قديم متاكل وتحط اولسيل او حته كاوتشه، دي عباره اسمها الاولسيل عندنا. بحط الكاوتشه مع ضغط الزيت تبدا تتاكل تاني، وللاسف كل الاولسيلات دي معظمها بتبقى صيني وبتبقى ناشفه، ومهما كان انت ما بتصنعهاش هنا، فبالتالي اللي انت بتعمل ايه معاك؟ بتعمل معاك مشكله في الضغط بتاع الزيت فتضرب تاني وتبوظ تاني. فانت بتيجي تظبط العلبه او تيجي تعمل طقم اصلاح للعلبه، اول شهر من طقم الاصلاح العلبه بتبقى محجره معاك، وبعد ما تفك التحجيره بتاعتها تبدا العلبه تشتغل تجيب زيت تاني. بعد ما انت بتوضبها بتصرف عليها 1000 جنيه توضيب اقل حاجه. طب ما انا بدل ما اصرف 1000 جنيه واوضب علبه، طب ما انا اروح اشتري علبه جديده مهما كان علبتي ب 2000 ونص، ب 3000، ب 3000 ونص. صلاحيه العلبه التوضيب بيقعد 2-3 شهور معاه وبتبوظ تاني وترجع تخبط تاني وتبدا تعمل معاه. لكن انا لو اشتريت علبه جديده صلاحيتها بتقعد 7 8 9 سنين وممكن اكتر كمان. فبالتالي اروح اوضب علبه ب 1000 جنيه ولا اروح اجيب علبه جديده ب 4000 ونص ايا كان وبتاع. طب انا عندي العلبه تقيله عليا وثمنها 4000 ونص او 3000 ونص ايا كان يعني، فكتير عليا. لا، انا هقول لك امشي بالعربيه على كده وزود زيت كل فتره، مفيش اي مشكله ولا اي خطوره غير انها تخبط معاك شويه في منتصف العربيه، والعربيه تجيب زيت شويه، المكنه تنقص شويه بتاعت الزيت، فبالتالي ان انا ابدا ازود شويه زيت باور على المدى البعيد. همشي بقى سنه لحد ما تتهلك خالص، وبعد كده في خلال السنه اكون جمعت حق علبه، وان انا اقدر اشيل علبه واحط علبه. انت لو انت فاكر اخر مره ركبت في عربيتك علبه دركسيون امتى، انت حضرتك مش هتبقى فاكر. انت مركب امتى، لان واحد يقول لك لا انا مركبه من 5 7 8 سنين، لا انا شاريها على كده. معنى كده يا جماعه ان العلبه الجديده حاجه وتصليح وفشل اصلاح علبه دركسيون حاجه تاني. فبالتالي اخلي بالي اي حد هيوضب علبه دركسيون ده يا جماعه شغل مسكن 3 شهور 4 شهور، والفلوس اللي انت هتدفعها دي فلوس على الفاضي. اوعى تفتكر دي فلوس هتبقى مجزيه ليك او هتستفاد بيها. لو انت العلبه عندك امتى اغير بقى حاجه في العلبه؟ لو انا العلبه عندي ما بتجيبش زيت، لو العلبه عندي الاولسيلات كلها هنا كده سليمه بالمنظر ده، مش بالمنظر ده سوري، يعني سليمه ما بتجيبش زيت، هنا العلبه ناشفه معايا ما بتجيبش زيت بس بتخبط معايا في الجناب، ممكن اغير لها بس بارات خارجيه او بارات داخليه لو بايظين. واضم العلبه الدركسيون ده الاولسيلات دي ما بتنزلش زيت ولا المكنه بتنقص زيت، تعرف العلبه دي كويس وممكن تمشي بيها وممكن تعمل لها
براد خارجيه او براد داخليه وتمشي معاك وتصينها معاك وتمشي كويسه جدا. لكن لو بتنقص كل شويه زيت كل شويه زيت، نصيحه مني ليك غير علبه دركسيون، وما تصلحش علبه دركسيون، لان انت هتصلح علبه دركسيون هترجع بايظه تاني. ودي عن تجربه، عن تجربه. اكتر من 300 400 علبه شفتها يا جماعه، او اكتر من 3000 علبه شفتها على مدار حياتي، مفيش علبه اتعمل فيها طقم اصلاح وعاشت اكتر من 6 شهور. وانت ذات نفسك لو جربت التجربه دي هتصرف على علبه وهتكلف نفسك، وفي الاخر العلبه بعد ما تمشي وتحجر شويه هتمشي وبعد كده تخف معاك، وبعد كده العلبه تشتغل وضغط الزيت تشتغل، تبدا الاوسيلات تجيب زيت تاني، تجيب زيت تاني. فبالتالي اللي انا اوفر على نفسي من دلوقتي واجمع حق علبه على مدار السنه، واروح اجيب علبه دركسيون احسن واعملها احسن من الكلام ده كله. اشيل كل شهر جزء، يبقى بالتالي ان انا وفرت عليا شغل 8 سنين 9 سنين انا ما غيرش علبه تاني. انت حضرتك بقى اي مسكن تاني للعربيه او للعلبه ما بينفعش يا جماعه، ما بينفعش. المصاريف اللي انتوا بتصرفوها على الفاضي. ولو علبه متوضبه وجايه ومغير بره ومغير دراع وزيت هنا ما فيش زيت فيها غير. لكن ادام ضربت زيت، نصيحه مني ليك غير علبه دركسيون خالص، اعمل تغيير علبه دركسيون احسن لك على مدار 7 8 سنين. وده كان حلقه النهارده عن اصلاح علبه دركسيون. ارجو اكون افدتكم. عجبك الفيديو ما تنساش تعمل اشتراك في القناه، فعل الجرس، لا تبخل بلايك، لايك صغير منك. اي سؤال اي استفسار عن العلبه هكون معاك وهرد عليك. مع تحياتي احمد عبد ضبط زوايا مشاكل عفشه على اليوتيوب. شكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. قناه احمد عبده ضبط زوايا ومشاكل عفشه على اليوتيوب. شكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.